العملية كنت موجود؟ كنا موجودين وانقلونا من تحت الانقاض. خلاص كويس هيك ما عدش احكي. حكيت انت بدك تنقل، بدك تنقل الصورة، مين بده يسمعها؟ انت بدك تنقل الصورة، مين بده يسمعنا؟ مش شايف حد يسمع ولا حد بسمع. مين؟ اولاد صغار جوا مرميين، نسوان مرميين جوا، عمال كلهم جوا، مين عسكري جوا؟ كلهم قاعدين بتسووا. هات لي واحد عسكري جوا يقصفوه جوا، اولاد صغار مرميين كانوا. مين؟ هاتي لي. لما انت هيك بدك تنقل الصورة، هياتك بدك تنقل الصورة. في ناس زحمة مليان المول. انت بدك تنقل الصورة هذه، لمين بدك تنقلها؟ لمين بدكم تنقلوها؟ للعالم؟ مين مدور علينا؟ ولا أمة عربية مدور علينا، اولاد صغار مرميين جوا. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم يا شيخ. نقدر نقوله بس حسبي الله ونعم الوكيل بس. هؤلاء هم من تضرروا من هذا القصف الإسرائيلي الذي طال هذا المركز التجاري ودمره.